السلام عليكم. هذا ال message ان شاء الله يوصل لمدير شركة جيزي وشركه جيزي بصفة خاصة. حاب نفهم برك علاش تسرقوا الدراهم تاع الناس. دوك نتوما حابين نبدلوا نكسروا les puces جيزي، نكسبوا les puces واحد اخرين. انا فليكسيت 150 mille، فليكسيت 150 mille ب le 20، هاي وين فليكسيت 150 mille ب le 20، هاي وين 15 33. فليكسيت 120 mille في 30 mille. بغيت ندير عرض تاع 120 mille، هذاك تاع 45 ما حبش تصلح، زدت 30 mille واكتيفيت 150 mille normal تاع 40 جيجا هذيك و illimité جيزي. واحد صاحبي سالا 100 mille، فليكساها لي على 6 و 59 دقيقة كيما راكم تشوفوا. دخلت ندير l'avoir، لقيت الدراهم ناقصين بسبة العروض. ثم تبعثوا لي العروض هذه، تم تنشيط عرض زينو بي زينو سبور وما على باليش وسكوب وكورا لايف وما على باليش، وتخلطونا تدونا في دراهم عليها. انا راني ندير العروض، مانيش ندير خويا. تعطيني عرض ندير عليه OK وانا راضي، صح؟ ماشي كيما رانا كي خاطر تبعثوا لنا، كاين ما يبغيش يسمع الغناء انتوما غير تلبزوا ça y est 100 mille راحت غير هكا. و la preuve هاني عيط لكم 7777، عيط لكم 19 28، ها وين 19 28، درت معاكم 5 دقائق و35 ثانية. l'essentiel انا درت مع مرا قالت لك دير نجمه 154 dièse تلقى les langues هكذا. درت انا النجمة 154 dièse، خرجت لي كيما قالت لي les langues، خرجت ست طابلو معمر. سما هذو كاع العروض راكم تدو فيهم الغاشي. هيا درت OK ولغيتها، زدت ريحت شوية لقيت 7 mille راحت. ها هنايا درت الأ ارسال، خرجت لك العروض هذيك تاعكم. فهمت انا؟ دوك نتوما هاي هذو العروض راه ناتي وما على باليش grand portable فيرو سكوب، وهذو كاع العروض اللي راكم ديروهم للناس باش تدوا لهم les unités. والمشكل انه انا كي فليكسي لي دوك 100 mille، على بالي بلي جيزي تسرق الدراهم، parce que موالف نفليكسي، نقول انا نفليكسي 10 mille باش غير نلحق على الشهر ولا نبغي نهضر مع موبيليس، حتى نسيبها راحت. بصح انا ما كنتش نامن بلي غادي 100 mille يدوها لك هكا، وبغيت نفليكسيها للمراة ما بغاش تخرج، هذيك قعدت 22500. علاه؟ parce que فليكسيتها ب 10000، ما حبش خرج لي 50000 direct ولا 80000 ولا 90، فليكسيتها ب 50000 وكل dix ب 10000، وكل 10000 تدي عليها 1000 francs. يعني هكذا عشتي انا خاسر معاكم sur place، 100000 راحت في ليلة وضحاها. وين يا ربي ساعتين درت l'application هذه ثاني بغيت نفوت بها ما حبتش. دخلت اليوتيوب كيفاش تفليكسي، بقات لي خرجت لي نفس الاخرى 770 نجمه 770، دير numéro ال prix ودير 50 ودير OK. ان شاء الله تلحقكم هذا الفيديو، وان شاء الله تريقلوا رواحكم، ولا خلينا نتهناو من هذه la puce. ما نزيدش كاع، والله ما نزيد نشري جيزي، والله ما نزيد نفليكسي بها، والله ما نزيد نكسبها، نقرضها direct ونزيد نعاود المرة الجاية نفليكسي وتدولي، اقسم بالله غير نكسرها.